كان الناس يصلون بخشوع، ونقرد الحين قدنا في كأننا في سوق ولا في قهوة، خاصة مع بعض النغمات الخبيثة التي يضعها من لا خلاق له ولا دين. يحط نغمة أغنية وتصقع عليها الأغنية وهو في المسجد يفضح نفسه. وبعضهم فيه خير ومتدين ويجعل نغمة أذان ولا نغمة قرآن ولا نغمة دعاء ويظن أن هذا زين وهو ما هو بزين. هذا استهزاء، هذا إهانة لشعائر الله. تجعل كلام الله نغمة جوال، تجعل شعيرة الأذان نغمة جوال وتظن أن هذا زين. من يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. كانوا يقولون المرء مخبوء تحت لسانه، ما نعرف الرجال اللي يتكلم. واليوم لا، المرء مخبوء في جواله. إذا أردت أن تعرف رجال فارقب حتى يدق الجوال، ترى الجوال بيعلمك من هو الرجال. في رجال صاملين تجي نغمة جواله صاملة، رجال لا ما هو مرجوج هنا. وبعضهم نغمة جواله رنة واحدة، لأن في الجوال رنة واحدة يعني واحدة خلاص طل، عرفت ان في واحد يقول ابغى ارد ولا ما ارد. لا، بعضهم لا، يحط 20 رنة. ايش هذا؟ وبعضهم مطفوق تنكة مرجوج يحط نغمة ايش هذا؟ وبعضهم رقيص يروح للمحل يقول بالله حط لي اغنية عشان يغني ابو رطيشة ويفضح نفسه امام الرجاجيل. كنا مرة في مناسبة والولد مسكين الدلة في يساره والفناجيل في يمينه والجوال في جيبه وتدق نغمة جوال اغنية فاضحة، فمسكين بهت صعق، لا يقدر يرجم بالدلة ولا يقدر يوضع الفناجيل ولا يقدر يصك الجوال. خجل. انا زيد قمت ارقص. قال خلاص يا شيخ خلاص والله ما عاد اسوي والله. قلت الا تفضح نفسك. وراح يغيره. فليش يا اخي تحط نغمة جوال اغنية؟ جوال يا اخي هذا جهاز تنتظر مكالمة، حط شيء يشير الى ان في مكالمة بس.